السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم خرجت من الكوزينه ومشيت لعند بنت خالتي البوسكوره باش يعني نبدل الروتين شويه. صراحه الطبيعه كتحمق كيف ما كتشوفوا معايا، رائعه رائعه بزاف بزاف. لان كنا محتاجين اننا نخرجوا ونبدلوا الجو شويه ونبدلوا الروتين. وتبارك الله الدنيا غزاله، والحمد لله على هاد النعم اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. كيف ما كتشوفوا معايا يعني الناس خارجين. الجو كان زوين، شويه كان الريح ولكن كانت شميشه غزاله مع هاد الطبيعه هذه. كنحمد الله ونشكروا على هاد النعم اللي عطانا. بالنسبه للخرجه اللي خرجت للطبيعه ما كانتش غير انا وبنت خالتي، كانوا معنا جاراتها. صراحه ناس طيبين بزاف اللي رحبوا بيا، وكنشكرهم بزاف من هذا المنبر هذا. يعني ما شاء الله عليهم وتبارك الله عليهم، كلهم حاذقات. هذه الاخت فاتحه هي اللي تشعل لينا الفاخر. وهنا بنت خالتي جابت لينا الكفته ديال السردين، قالت لينا نديوها باش نشويوها تما. وبطبيعه الحال يعني طحنتها في الدار. سردين يعني شداتو غسلاتو مزيان طحناتو ودرت معاه العطريه ديالو، القزبر والمعدنوس والثومه والشرمونه ديال الحوت اللي معروفه، وواحد البصله كيجي رائع بديك البصله اللي كتحك في داك السردين. صافي من بعد غادي تستف الكفته على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. هنا شويه ما تقلب ليها كلشي في ساعه عتقات الموقف. من بعد كملت الستاف ديال الكفته، والصراحه كفته مشويه هكا على الفاخر كتجي رائعه. والله الا كتجي لذيذه بزاف. بصراحه ما كاينش احسن من الطياب هكا على الفاخر، كيجي الطياب ديالو ألذ ما يكون. صافي هنايا صايبت لنا الكفيته. حنايا هذا ماشي غدانا، حنا درنا هذا بحال درناها بحال مقبل. هاد الكفيته ديال السردين درناهم بحال مقبل. دابا عاد غتجي الاكله الثانيه اللي غادي تشوفوا معنا ان شاء الله، اللي هي من يد الاخت فاتحه، الله يجازيها بخير. دارت لنا طويجين زوين غادي تشوفوه معنا ان شاء الله، طويجين ديال الناس ديال بني ملال، الله يعطيها الصحه. صافي هنا غادي تشوي الكفته ديال السردين. صافي بعد ما كملنا الكفته وشويناها، دابا الدور ديال الاخت فاتحه في الطويجين. اذا هذا هو الطويجين اللي غدير لينا بالدجاج كيف ما كتشوفوا معايا. بلاتي حتى ناكلو هاد الخبيزات ديال السردين بعد ما حدهم سخان، وعاد نكملوا الطويجين. اذا هنا الدور ديال الاخت امينه، الله يعطيها الصحه، هي اللي صايبت لينا الساندويشات اللي غادي ناكلو بالكفته ديال السردين. ما قدرناش نتسناو عليهم لانهم خصهم يتكالوا سخان. صافي بعد ما كملنا داك الكفيته جات رائعه. كنقول بنت خالتي الله يعطيك الصحه عليها. هنا غادي ندوزو مع الاخت فاتحه وغادي نكملوا الطويجين ديال الناس ديال بني ملال. كيف ما شفتوا معايا، هي اول حاجه جابت بعدا الدجاج مشرمن من الدار وقادته في الطاجين، دارت عليه بصله اللي قطعتها طويله، ودارت جلبانه كيف ما شفتوا، والبطاطا حتى هي قطعتها على هذا الشكل هذا. يعني كل واحد والطريقه ديالو ديال الطاجين، وكل واحد والبنه ديالو. وفي الصراحه جا لذيذ ورائع بزاف بزاف. صافي هنا درت زيتون ديال الدار، يعني زيتون بلدي مصايب على ليد، وضفت شويه ديال الماء قليل من الماء فقط في الطاجين. وكنعرفوا الطاجين ما كيبغيش الماء بزاف. صافي هنايا درت مطيشه، خدات مطيشه وحده نقاتها وقطعتها دوائر، وحتى الطريف ديال الحامض،
وقطعت شويه ديال الربيع كيف ما شفتوا على هذا الشكل صافي، وغطات الطاجين وخلاتو يطيب على خاطرو. هنا بعد ما قرب يعني يطيب الطاجين ضفت ليه واحد القليل من زيت البلديه كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. كنعرفوا زيت البلديه مع الطاجين كيفاش كيجي رائع بزاف. بين ما كمل لينا الطاجين الطياب ديالو غادي ندوزو وغادي نعمرو كويس ديال الاتاي. هنا كلفت بنت خالتي باش هي اللي غتعمرو لينا وبالطريقه ديال الشلوح. هاد الطريقه هذه كان جدي الله يرحمه وسع عليه ورحم جميع المسلمين في هذا النهار يا ربي. هذه الطريقه ديالو اللي تعلمنا منه وكان كيجي اتاي ديالو يعني من ألذ ما يكون الصراحه، كيجي رائع لا يعلى عليه. هنا كناخذوا اتاي كنديروه في البراد ومن بعد كنخويو عليه الماء مغلي وما كنحركوش يعني البراد، كنخليو كنخويوه ديك الساعه في الكاس. هاد التشليله الاولى كتكون نقيه يعني اتاي نقي. التشليله الثانيه كيف ما غادي تشوفوا معايا يعني كتكون على هاد الشكل هذا كنحيدوه. والتشليله الاولى كنرجعوها للبراد صافي. من بعد كنضيفوا النعناع اولا الشيبه اولا كل واحد باش يبغي ينسم اتاي ديالو. من بعد كنضيفوا هنا بالنسبه لينا حنا ما درناش السكر، ما كنبغيوش السكر. ودابا غادي ندوزو باش نشحروه. صافي بالنسبه للاتاي ديالنا تشحر. الطويجين حتى هو وجد. الديسير ها هو. الخبز ديال الدار. صيبته فتيحه الله يعطيها الصحه. الطويجين كيف ما كتشوفوا كيبان رائع، المريقه واقفه زعما الطياب ديال الفخر. بصراحه راه زوين بزاف والله، واحد اللذه يعني لا علاقه لا مع البوطه. وهنا الاخت امينه غادي تراجع اتاي كيف ما كتشوفوا معايا. نتمنى الخرجه ديال اليوم اللي شاركت معكم تعجبكم، وما تنسونيش من لايك والتعاليق الزوينه ديالكم. الى فيديو قادم والسلام عليكم ورحمه الله.